السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ معكم حياة بركاج من قناة حياة بركاج. جيت البنات اليوم خوتي وخواتاتي، جيت اليوم نشارك معكم واحد الفيديو مغاير على الفيديوهات اللي كندير على الطبخ، خارج على الطبخ. يعني كما كتعرفوا فيديو عندي القناة ديالي يعني متنوعة، كندير فيها اي حاجة بغيت نديرها كنشاركها معكم. اليوم بغيت نوريكم فريخات ديال الكنار، كيفاش كنقابلهم، كيفاش كنوكل لهم وليداتهم، حيت دابا الوقيته ديال التفقاس يعني الفريخات كيبيضوا وتيفقسوا. كيفاش كنوكل لها وليداتها، كيفاش كنقابلهم حتى كيكبروا شي شويه. من بعد ما تيكبروا شي شويه كان صافي ديك الساعه كتولي هذيك الفريخه هي اللي كتولي توكلهم. المهم من تيكونوا باقين صغار فكنحاول انا نعطيهم ياكلوا حتى كيكبروا. هنايا البنات كما كتشوفوا هاد الفريخات هنا راه باقين صغيورين، هانتوما كما كتشوفوا. هادو ديجا عندي مفقصين، وباقين عندي جوج اخرين يلاه مبيضه، يلاه بيضات. هادو غنرجعهم، نحاول نرجعهم دابا لبلاصتهم. راهم دابا واكلين شبعانين، موكلاهم امهم الفريخه. وهادو هذا البنات، هذا كما كتشوفوا هادو راه يلاه مبيضه جوج بيضات. وهاد الفريخ الصغيور اللي كيطير غير صغيور، هذاك راه ولدها، راه يلاه تبارك الله باقي عنده يلاه شي 15 يوم دغيا تيكبر. ها غنوريه لكم بصبعي الا شفتوه. هانتوما البنات، ها هي هادي دابا فقس عندها غير جوج بيضات، يعني باقا ما غتفقس. انا غنمشي معكم بمرحله بمرحله حتى يفقسوا ان شاء الله. هانتوما ها هما هنا بعد ما فقصات وحده، راه كنوكلها كنعاونها انا بالماكله، كنوكلها بداك الهاند ميكس، واحد البودر داير بحال الطحين. كنخلطو مع شويه ديال الماء دافي، اي دافي بارد، ما يكونش سخون بزاف، غير دافي. وكنوكل بها الفريخات باش كنعاونهم تيكبروا دغيا، ما كيبقاوش صغيورين. شوفوا سبحان الله العظيم كيفاش كيفقسوا، تكونوا باقين صغيورين. ها هي هنايا فقصات وحده، وحده مازال ما تفقصات. المهم انا كنحاول نوكلها باش ما يموت داك الفريخ، حيت بعض المرات الام ديالها كتنساهم في الماكله، يقدر يموت ليها، فانا كنعاونها باش ما يموتش. كما كتشوفوا خوتي، ها نتوما راه مسكين، راه باقي يلاه شوف باقي غير الحيمه. ها نتوما كنحاول انا نوكلو، راه حيت دابا دايرين بحال البيبي، يعني فيقوا وكيعاودوا يرجعوا ينعسوا، كيفيقوا وكيعاودوا يرجعوا ينعسوا. ها انت راه شتي كينعس. دابا غنخليه حتى يبغي ياكل ونعطيه ياكل. هادو الفريخات الاخرين البنات اللي قلت لكم اللي مفقسين تقريبا دابا شي اسبوع وزياده. ها هما دابا هادو كنعطيهم ياكلوا. شتي كنعاونهم بداك الهاند ميكس. هو هذا اللي دايره في هاد السوغانك، وكنعطيهم ياكلوا. الا شفتوا تلقاو الحنقوره ديالتهم عامره بالماكله، يعني واخا كتوكلهم امهم كنعاونهم انا بالماكله باش ما تعاونهم هي، وكنعاونهم انا باش ما تنساهمش يموتوا. سبحان الله العظيم. شوف هانت، اللهم بارك. هذا البنات هو الهاند ميكس اللي كنعاون به باش كيكبروا دغيا. طبعا ان شاء الله نبقى نشارك معكم الفريخات حتى يكبروا. هانتوما كياكلوا غير شويه وكينعسوا، كياكلوا شويه وكينعسوا. خاصك تبقى تصفر ليهم. دابا انا راه محيده سميتو في المونتاج، راه كنبقى نصفر ليهم باش كيحلوا فمهم كياكلوا، كيجيب لهم الله مساكن بحال راه امهم اللي كتوكلهم. كما كتشوفوا ها هما هنايا. يعني راه دايره لكم انا كل ماشي نهار واحد، يعني مصوره لكم مراحل كل نهار. دابا هذا نهار اخر عاوتاني غنوض نوكلهم، راه انت امهم راه موكلاهم شويه ديال الماكله، انا خاصني نعاونهم بالماكله عاوتاني باش يشبعوا. ها هما الحنقوره ديالتهم صفرة، ولكن انا خاصني نعاونهم بالماكله شي شويه. كما كتشوفوا هانتوما ها هما باقي الحيمات ناعسين شبعانين. دابا خاصني نحاول انايا نفيقهم باش نعطيهم ياكلوا شويه.
وهنا خوتي كما قلت لكم كنحاول نفيقهم باش نوكلهم. صافي كنبقى عليهم هكا حتى كنوكلهم، ومن بعد كنرجعهم لبلاصتهم. هما هنايا وكلاو وشبعوا. وهادو البنات كما كتشوفوا هادو هما دوك جوج بيضات اللي كنت قلت لكم، هما تفقصات البيضه الثانيه. وديما كيكون سبحان الله العظيم فريخ كبر من فريخ. دابا هذيك الفريخ اللي كنت وريتكم في الاول كان مفقص، ومن بعد ما فقصات البيضه الاخرى كتكون ديما وحده كبر من وحده، فريخ كبر من فريخ. ودابا غنحاول نوكل داك الفريخ اللي باقي صغيور ما كيبانش، راه كما كتشوفوا البنات راه هو هذا، ها هو تيحل فمو. هذاك راه هو الصغيور اللي يلاه تفقس دابا. والاخر هذا اللي كنهز ليه راسو ها هويا، هذا هو اللي تفقس هو الاول. ها هو كنعطيه ياكل، كنبقى معاهم بحال هكايا كل نهار كنوكلهم في الصباح وعشيه. كنوكلهم في الصباح وعشيه وكنديرهم 3 المرات في النهار. المهم حتى كيشدوا راسهم تيكبروا شويه، من بعد ملي كيكبروا شويه صافي كانوا ديك الساعه يحدهم تيحلوا عويناتهم صافي كيوليو ما كيبقاوش يبغيو يشدوا من عندك الماكله، كيوليو ياكلوا من عند امهم. هذا ما كان، هذا هو الروتين اللي درت ديال روتين ديال فريخاتي. هادو هما سبحان الله العظيم شكون اللي ما تيعجبوش الكنار، ولا تيكون واحد الصوت ديالهم في الصباح غزال غزال، بالاخص دوك اللوينات ديالهم تيحمقوا البنات والله. واحد السيده صاحبتي فاطمه من غتسمعني في المانيا في طاليان، كتحماق عليهم كتقول لي حياتي الا جيت لعندك غندي فريخ، تنقول لها مني تجي اجي ان شاء الله نعطيك فريخ. هادو هما الفريخات دياولي البنات، وان شاء الله نبقى نشاركهم معكم حتى يكبروا ويوجدوا، وتشوفوا الشكل ديالهم كيتيولي في الاخر تيوليو غزالين. ودوك الاصوات ديالهم في الصباح ملي يلاه كتفيقي تيكون واحد الصوت ديال العصافير فن. وهذا ما كان البنات، هما كما كتشوفوا باقا تنوكل فيهم، حيت خاص الخاطر معاهم وباش ما باش ياكلوا، حيت كياكلوا شويه وينعسوا كياكلوا وينعسوا سبحان الله. وصافي هذا ما كان اخوتي. هذا البنات هو كيما تنقول لكم هذاك هو الهاند ميكس اللي عندي في داك الكويس. هانتوما راه كتقيسوا لي داك المنقار ديالو كيحل فمو. هما شوفوا سبحان الله العظيم كي تيكونوا، هانتي كيكونوا صغيورين وشوفوا قداش تيوليو. هانتي كنبقى المهم تيحلوا عويناتهم صافي تولي ديك الساعه مهمتهم اللي كتولي توكلهم، كتولي امهم اللي كتوكلهم، انا ما كنبقاش نوكلهم. صافي ديك الساعه تيكونوا شدوا راسهم. وهذا ما كان اخوتي، وشاركت معكم الفريخات ديالي. وما تصليوش تنساو تصليو على النبي باش ما يتعينوش، حيت نتوما عارفين دوك الفريخات دغيا كيشد فيهم العين. اللهم بارك. وكما كتشوفوا هادو هما فريخاتي اللي شاركت معكم، وشكرا. صافي شو قداش يكونوا سبحان الله العظيم هانتوما غير الحيمه صغيره، وملي كتبقاو توكلوهم وداكشي كيبداو يكبروا وكيوليو غزالين تيوليو زويونين. هادشي كينعس. انا راه ما عنديش شي سميتو زعما شي مجال اللي زعما انايا كنعرف كيفاش زعما ماشي نقول كيما ما لقيتش كيفاش نقول لكم. ما عنديش شي تجربه زعما على الفراخ ولا شي حاجه، ولكن داكشي اللي كنعرف راه كنديرو. كندخل حتى انا سميتو اليوتيوب وكنشوف كيفاش كيتعاملوا مع الفراخ كيفاش كيديروا. كان واحد السيد صاحب راجلي تا هو كي عنده الفريخات وكيورينا كيفاش نديرو. بلانا بهاد الفراخ، انا بعدا كاينه تبليت بهم كذبش عليك. كانوا عندنا الفراخ وحيدناهم وعاودنا رجعناهم، انا تاني مقابلاهم. بقى ان شاء الله باغا نشري داك الكلابسات حتى هذاك محمقني ان شاء الله دابا نشريه. وان شاء الله نهار اللي نشريه راه نشاركو معاكم. انا باقا تنوكل الفريخات حيت قلت لكم انا دايره لكم مراحل، يعني ماشي نهار واحد، يعني كل نهار كنجبد كنصور لكم شويه حتى كيكبروا كما كتشوفوا. هو
كيما صافي غنبقى نوكلهم وكنرجعهم بلايصهم لعند امهم صافي. حتى كان لا غد لي عاوتاني لقيتات الماكله ديالهم وكنجبدهم كما كتشوفوا وكنمسح ليهم. راه بحال شي كتوكلوا شي طربيه سبحان الله. هنشوف ايوا رزقهم على من الا ما تهليناش فيهم غيموتوا مساكن. ايوا هذا ما كان شاركت معكم الفريخات. اللي كتبغي الفريخات ولا هذا تشريهم وتهلا فيهم راه يعطيوها تبارك الله فريخات بزاف بزاف ديال الفريخات. انا بعدا راه تبليت بالفراخ. صافي ودابا نشارك معكم ان شاء الله كيفاش ثاني ملي كيتلحقوا قيته ديال الدواء خاصهم حتى هما دواهم خاصهم لونتيبيوتيك خاصهم راه حتى هما راه كثار من بنادم. وهنايا البنات حطيت الفريخات حطيت ليهم وليداتهم كما كتشوفوا ها هما شو الشكل ديالهم البنات كي داير اللوينات ديالهم. هذه هي امهم هي اللي فيها دوك جوج لوينات فيها الخضر والصفر والذكر هو اللي فيه غير البيض والصفر. يعني كيخرجوا الفريخات كيخرجوا ملونين. ها هو الذكر وهذا باهم والنتوه راه هي باقا لتحت كيطلعوا عليهم تيشوفهم واش تحطوا ولا مازال. ها هي النتوه هذه هي امهم. كيخرجوا الفريخات بحال هكا تما تيخرجوا بحال الشكل ديال يا اما كيخرج الذكر بحال مو هذا ولا كتخرج النتوه بحال امها. المهم تيخرجوا فيهم لوينات زويونين كما كتشوفوا. وهذا ما كان البنات شاركت معكم فريخات دياولي اللهم بارك. ها هما راه كنقاد لكم شحال غزيولين لا تبارك الله. وهذا ما كان اخوتي وما تنساوش تدعموني وديروا لي جيم وتابوناو معايا وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد وما تنسونيش باللايكات وشكرا.